عليكم حبايب ديالنا، كيف نتوما؟ مزيانين بخير، اموركم هانيه؟ كنتمنىكم اخواتي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وسمحوا لي على التاخر ديالي، سمحوا لي بزاف بزاف اخوتي. هانتوما كتشوفوا ما كاينش لا اللي كيفعلك ولا اللي كيعمل لك ال like ولا هذه. انا كنسمح فيها، كطلع لي الدم، كنسمح فيها مره. ودابا كنقول مرة مرة انسي في هذيك الفيديو وصافي. صراحة ما كتحمسوناش، كنتو كتحمسونا الصراحه، نقدر نتشجع وننزل وداكشي. دابا التحميس ما كاينش. عندنا عجنه فران ديال العواد، شحال ما عجنت الصراحة كنشريها وكنعجن غير فران ديال البوطه، ولا مع كانت الشتاء وهذا عندنا صعوبة في الشتاء. ايوا خوتي شكرا لكم بزاف بزاف، والناس كتسقسي فينا واللي كتسقسي فينا واللي كيتلاقاوني في الطريق كيقولوا لي علاش ما كنزلناش، علاش ما كنزلناش الفيديوهات. انا غنزل لكم الفيديو واللي شافني كامل يكتب لي يقول لي انا شفت الفيديو ديالك. شكرا اخوتي كاملين، واللي دخل عندنا جديد واللي كان معنا قديم مرحبا به والف مرحبا، ويبقى معنا دائما وابدا. ايوا خوتي ها حنايا نعملوا خبيزه الفرن العواد شحال ما عملناها، وبقاو معايا نعمل لكم على قطة لقطة لقطة هدايا وصافي. والله خوتي ما كرهت ننزلكم دائما دائما، ولكن ما كاينش التفاعل ابدا، ما كاينش اللايكات بعد مرة ما كاينش. والله خوتي ما كاين لايكات. ايوا يكون خير ان شاء الله، وجاكم احسن من كلشي. كطلعوا لي على الفيديو واخا غير كطلعوا عليه وتشوفوه ماشي مشكل، هانيه. والمهم اخوتي بقاو معنا حتى نخرجوا الفران ونعدلوا معكم واحد الفيديو تشوفوا الدنيا ديالنا هي ما نزادت فيها من راس منا. اي والله وهادشي اللي كاين اخوتي، يلا معنا. انا عملت الخبزة كبيرة وكنقص منها شي شحال، جاتني كبيرة بزاف، ما عندي المطرح اللي كنطرح به عندي صغيرة، ايوا جاتني كبيرة وترى نقص منها. يلاه وهادشي اللي كاين اخوتي، بقاو معنا وما تنساوناش اخوتي، ما تنساوناش الجيمات ديالكم واللايكات ديالكم باش ننزل لكم ان شاء الله في انستغرام، ننزل لكم في الفيسبوك، وان شاء الله يا ربي ما يكون على الخير. كل ما كانت شي حاجة ان شاء الله حتى انا معاكم. يلا كل ما فرحتوني انا غنفرحكم، وتبعونا وبقاو معنا وعملوا لنا ال like وعملوا لنا اشتراك باش يطلعكم الجديد ديالي ان شاء الله. هادشي اللي كاين، كل واحد والطريقة التقريص ديالو. كنشوف انا في الناس في اليوتيوب كل واحد والتقريص ديالو. ايوا هادشي اللي كاين، كل التكوير. دابا انا كنكور هكا الارصه يعني قلت انا التكوير دابا صعيبة باش جاتني باش نهضر في اليوتيوب، والله الا خوتي نسيت. اي والله سناسنا الجلاس. ايوا شحال اسمر الخبزات، والله الا تقريبا خبزه اخرى تبارك الله، جوج الخبزات اخرين. المهم جاوني كبارين بزاف، قلت ما خصني بخبزه كبيرة كترزى مع الفران عندي ما كيهوش الخبز، ما كيهوش ليش الخبز بزاف، كيهوش لي ديك 7 صافي 7، وكنحميه مزيان باش كنرميهم ورا بعضيتهم. ماشي ما خرجليش مزيون صراحة نقولها لكم، والله ما خرج لي مزيون. ايوا يكون خير ان شاء الله. تبارك الله قداش جاتك هاد الخبز؟ جاوني كبارين بزاف، جاوني كبارين بسرعة دوزو لي ديك المطرح. ايوا ما عندك ما تعمل، ماشي دوره هاي كده انا. شحال عندك مزوميه ياك؟ لا هبخ. لا ما مزومياش بعد. عندنا الخوت، عندنا العرس في الحومه، تفرجوا معانا اليوم. العروسة ما جا من الحمام، ها شوف تبارك الله شحال البشر معاها. الجيران ديالنا حتى حنا غنهضروا بالليل. شوف العروسة قالي العرس ديال العروسة هذيك راه في الفيديو. ايوا هانتوما كيبانوا ياك، الصدفة عملنا الفيديو شفنا العرس في الحومه تبارك الله عندها الزهر. ايوا يبقى لها بعد الذكرى ديالها ان شاء الله عندي. بالراحه. خفيفه. كدرت كي لي هادي والله ما غنشاف هادي. التلهيت مع الجماعة المشاهدين وانتم كتشوفوا حرقت الخبيزه. ها شي مازال كيطلعوا في الفران تعوروا ساوي. ها دابا عطيني الكاميرا. واخا قولوا يمجا. ها دابا انت كتصور خنقطع. ماشي عيط لك غير هضر. صافي عندك الطاح. المصورة دهشانه المشاهدين عندي ها انتم. اول مرة. تبارك الله اللهم بارك. ها هي طابت تبارك الله وما شاء الله. انتينا خالد اليوم عارض عليا كتعجبو الخبز فران البوطه. قولي شكون ما يعجبوش فران البوطه؟ فران التراب. فران العواد الله يثبتنا يا ربي. كنعمل عا فران العواد والله الا كان عكز عليه والله فيه تماره الصراحه، والعواد والغبره وزيدوا الدخان وهذه، ولكن داكشي كامل صحي وحنايا كنهربوا من الوساخ ومن تماره. والمهم الخوت ها هو الخبيزه ديالنا ها هي واجدة. ايوا ما كنهدي لكم هاد الخبيزات هادو كنهديها لكم. هذه بويا قطعنا منها سدرة. ايوا صافي بقاو معنا خوتي حتى نكملوا الفيديو ديالنا كامل. حنا نتوما معايا اليوم النهار ديالنا كامل ان شاء الله. والفلفل عندنا كيشوى هنايا. انا بدلتهم ما عرفتش الفيديو كيفاش واش تصور مزيان ولا لا. المهم ما عرفتش واش تصور دابا في الايله ما كنشوفش مزيان. ها هي الغريمه زادت لي حويلي اخر. هذا هو الكبار معكم تبارك الله. هذا المختار كبار وهذاك راه هو عاود ستيتو. ايوا ها الياسمينه راه هي كبرت حتى هي وشرفات مسكينه. شي شرفات ان شاء الله عندها جوج الولدات. ايوا هانتوما الدنيا خاضره دابا تبارك الله ما شاء الله. ولات خاضره غزاله صراحة. صورت اميره قبيلتي معاكم هنايا الدنيا هاي ما قلبي كيصوت. والمهم اخوتي بقاو معايا. اخوتي جيت للدار عاوتاني كنعدل الغدا. ها هي الكفتة عملت لها المعدنوس والثوم وشتو البصل. عملت لها بصيله والمعدنوس. عاوتاني انا عامله لي انا كفته عادية نعملها غير في الطاجين. نعملها غير بصيله وهذا وبطاطا مقلية. لوم بطاطا. هذه البزار عندي مخلط انا معروف البزار ديالي مخلط. كيمون عندي اليبزار وخرقوم مسكين اللي دخل عندنا جديد ما ربما عاود عندي كنخلطو مع بعضيتو كنعدلو قد هذا كيمون. هذا فلفل غبرة شوية وصافي. لا حسب ما عنديش بزاف الكفتة غير فتيوته. شوية د المليحه شوية غير هيدايا. ها ماشي مليح بزاف صافي. انا نعمل فتيوته هذا زيت العود زيت الزيتون حنا كنقولوا ما كنقولوش زيت العود صافي باش نخلطه فيها. المهم مبتدئين دابا حنايا ولا الناس كاملة كتعرف طيب كاملة كتعرف تعدل. وحنايا كنقولوا مبتدئين اللي جو دخلوا الديور ديالهم جدادين وإن صغارين الله يكمل عليهم بالسهلة والتيسر والخير ان شاء الله يا ربي. غادي نعجنها هيدا معكم. انا كتعجبني الكفتة بلي الناس كاينين من الناس كيجيبوا هذاك من الحانوت من الجزار من الطنجره. انا لا خصني ضروري نعمل لها لي ولا زيت الزيتون داكشي باش كيعطي واحد المذاق مزيون. هي ها دابا غنعملها غير ببصيله. ها المهم غنخليها هنايا نازله نمشي نعدل لها بصيله في الطاجين. انا خوتي حكيت البصله. ها هي البصل عندي خير ربي البصل ناعمة كتبانش وصافي. البصل والمعدنوس عرفتي عيني مدمعين بكيت بكاني بصل. ودابا غادي نشحروا هاد البصيله مزيان حتى تشحر. نعملها في هاد الماء. دابا الزيت غنعمل لها شوية د الزيت وخليها تشحر مزيان. والعطريه ديالها غنعمل لها عليا بزار صافي. غنعمل لها عليا بزار والخرقوم والسكنجبير. ما نعملش في الغبرة وداكشي الكيمون. انا كنت غنعملها بالبطاطا. انا كتعجبني بالبطاطا الصراحة. كنعرق طوماطيشه نعملها بطاطيشه صح كنسيب لها بطاطا. وخوت البطاطا ما كياكلهاليش خالد، ولا حبيت قلت له هو الكفتة بالبطاطا ما كيحملهاش لا هو ولا العيال والله لا. ايوا دابا قلت راه نعدل لهم غير هيدايا، ما عطيش عندي هنا قليله ما كافيانيش، قلت راه نعدلها غير بهذا. هاو شوية مليحة، ها غير شوية اللحمة عندنا شي معاها بزاف. هادشي اللي كاين. راه غنخليو هاد الشحه تكون المطيشه عندي قليله، ما غنعملهاش بمطيشه ما غنعملهاش ببطاطا، البطاطا ما كياكلوهاش على غير بصيله هيدا، وغنقلي لها البطاطا، نقلي البطاطا هيدا الخوت كتجي زوينة والله الا كتجي مزيونه الصراحة. هادشي كاين، نغطيها ونخلي هذا الشحار او معايا. شوفوا الطويجن ديالنا فين وصل، ها هو تشحر تبارك الله ما شاء الله. البصيله ديالنا كتشحر، المهم تشحرت دابا طاحت. دابا غنعمل لها شوية المريئه ديالها. ديالنا انا كورت الكفتة عملت فيه، ها هو صافي. دابا غنقطع بطاطا وغنقلي بطاطا معاه، غنقلي له بطاطا ونعملها فوق منه، ماشي فوق الطاجين يعني فوق الطبسيل اللي نغرفو. المهم هيدايا، المهم دباني دابا البطاطا، ها هي البطاطا البتاتا باش بغيتوني نقطعها نقلي دابا. هذه هي البتاتا ديالنا، كل واحد باش طلع الفيديوهات ديالو، اللي طلعوا بالباتاتا اللي طلعوا بالزيرو والله الا كل واحد. المهم راه غادي نعمل شي حاجة، هادشي اللي كاين. الطاجين ديالي كيطيب، المشكلة غنعدل هاد الغدا دابا، باقي البطاطا حتى يتجمعوا كاملين، والله الا حتى ينجمعوا كاملين عاد باش نتغداو مرة واحدة، حتى يجي باهم كل واحد فين باقي. الغدا ديالنا دائما حتى العشية الصراحة، والله الا خوتي دائما حتى العشية. نتمناو يكون يجي على القناة ديالكم وتشجعوني حتى انا وتفرحوني وتقولوا نعملوا لي اللايكات وتدخلوا عندنا الناس جدادين وتعملوا لي partage وبارطاجوني عند صحابكم عند احبابكم عند اللي عزيز عليكم. كنتمناو اخوتي هذا الفيديو يطلع. ايوا اخوتي عينا عينا نقول بارطاجيو بارطاجيو. ايوا ما عندك ما تعمل، اللي بغى يبارطاجي مرحبا، اللي ما بغاش ما نعملو بزز على شي واحد. ايوا والله حنا ما كرهناش القناة ديالنا تطلع بحال الناس ونتفاعل وكل شيء، ولكن الجهد غالب. ايوا والله حنا ما كنعملو تفاهات، ما كنعملو شي حاجة ماشي شي حاجة خايبة ولا شي حاجة تنمر للناس ولا لا والو، داكشي هذاك ما نقدروش عليه الصراحة، والله ما نقدروا نتنمروا على الناس ولا كلشي عزيز علينا الصراحة. كل واحد دبر راسو، كل واحد الناس عادين علينا، ما نتنمروا على حد، ما نجلدوا في حد، ما نقطعوا جلده لحد. اي والله كنتمناو اخوتي اللي مريض الله يشافيه، واللي عيان الله يفك حزامو، واللي مقبل على الزواج عاود الله كيجيب له التيسر الله يكمل عليه بالخير، واللي مسجون الله يطلق سراحو، واللي مريض الله يشافيه. كنتمناوكم اخوتي نتوما كتشوفوا هذا الفيديو ان شاء الله وتجيكم ربي شي فرحه، واللي مريض الله يفرحو بالصحة ديالو، واللي عيان الله يعطي له الصحة جديدة ان شاء الله يا ربي. وهذا الشيء ما نتمنى لكم اخوتي، وهذا هو نهاية الفيديو ديالنا ان شاء الله. المهم بغينا انا هذا الشيء كل مرة كيفاش كنعملو، انا كنكون عندي السمية ديال حياتي في الدار، ملي كنمشي نصور كنعملو كل مرة فاش كيجي حتى مرة كيفاش جاني ما رديت البال. ايوا اخوتي كنتمناوكم اخوتي بارطاجيو بارطاجيو، ايوا ودخلوا عندنا ما تعكزوشي وما المهم عملوا لنا داك ال like ديالكم بركة، هذاك هو اللي غيطلع لنا الفيديو وال partage. المهم اول اخير اخوتي بسلامه عليكم، تلقاو الخير ان شاء الله، ساعة مبروكه وعواشركم مبروكه، تدخل علينا وعليكم الصحة والعافية وطول العمر وباش ما كنتمناو ان شاء الله يا ربي. يلا اخوتي بسلامه عليكم، الى اللقاء الى الفيديو القادم ان شاء الله. وهذاك الشيء الا شفت تفاعل غنزل لكم الفيديو، ما تفاعلش ما نزيد فيديو.